باش تخرج خاسر حتى كان تجيب 1000 commande كانت تطيح في المشكلة هذه. وبالرغم من اللي كانت موجودة من قبل، اما توا بعد ال update ولات بصفة اكبر برشا، واللي هي اي client يعرض ال ad بتاعك ويعمل معاها engagement، que ce soit يرياكتي، يعمل commentaire، ولا juste يتفرج هكا هو، même pas يسكرولي، تطلع له ال ad نتاع ال concurrent تاعك اللي يبيع في نفس ال produit. والمشكلة انه حتى كان عدى من عندك commande، اذا طلع ال concurrent بارخص، باز باش يعدي من عند ال concurrent. وبعد كي تكلمه في ال confirmation، يا باش يقول لك بطلت خاطر لقيت ما رخص، والا باش يحشم منك يكونفيرمي وبعد يرجع لك retour. والمشكلة زاد انه ال produit نجم يبقى يطلع له حتى 7 ايام كاملين. والحل يتمثل في ثلاثة حاجات. اول حاجة هي ال confirmation، à part انك تزيد cadeau لل produit وفي ال confirmation تقول عليه لل client باش يبقى متشوق باش ياخذ ال colis نتاعك. يلزمك صاحبي تكونفيرمي بالوقت، même pas سمعت الشرينه نتاع ال colis، يلزمك direct تمشي تكلم ال client و maximum 5 دقائق يلزم ال colis يكون confirmé. والحل الثاني هو livraison، يلزم كل colis يتكونفيرما اليوم يخرج اليوم في البيك اب، ويلزمك تتعامل مع société livraison توصل لك ال colis نتاعك في 24 ساعه. واخر حاجه، لازمك تبعد le maximum على ال concurrence des prix، surtout كان تخدم في ال marché التونسي ولا اي marché في l'Afrique، الكل نفس العقلية وديما نلوجوا على الرخيص. so لازمك تخدم ال packs، ال bundles والا les offres، اما رد بالك.